انا بعرف كل هول معانيين ليك بدك ال cadeau الكبير. اه بعد في cadeau كبير؟ ايه اكبر من تبع البرغش؟ لانه انت طميعه بس بلبقلك. okay. هذا ال cadeau هو، هلا انت مغنيه معقول الغرام ما يخليني نام؟ okay. هذا ال cadeau رح يخليك تنامي. بدك تصير تغني معقول المساج. ليك محلي. على فكرة هيدي فكرة الدكتور فادي جوزك. عن محتال فادي. شفتي ما احلاها؟ بس ليكي مع ال screen وال music ويا عين عن جد ميرسي كثير كثير انبسطت بهذا ال cadeau. طالعه، بتعرف كيف طالعه بقلبها؟ مثل شوفيرة الفورمولا 1. والله كمان فادي صار عم يعمل لي surprise ات.